Session normale 2018, l'exercice 1. L'exercice 1 qui est la géométrie analytique de l'espace. Nous voyons l'exercice. On considère dans l'espace muni d'un repère orthonormé direct au IJK, les points A, B et C. Première question, montrer que AB vectoriel AC est égal à 2i plus 2g plus k. Et en déduire que 2x plus 2y plus z plus 6 est égal à 0. est une équation cartésienne du plan ABC. بطبيعة الحال إلا بغينا نلقاو AB فيكتوريال AC شنو كندير؟ خاصني أول حاجة خاصني لي كوردوني ديال AB et لي كوردوني ديال اش ديال AC. دونك أول حاجة كنديرها هي اش؟ كنجيو كنقولوا ليه هنا أون ولا قدرتي انك تلقى لي كوردوني ديال ا بي ديريكتومون توكل على الله ماشي مشكل. اذا اش درنا؟ هذه ا هذه بي، لي كوردوني ديال بي نقصوا منهم لي كوردوني ديال ا. الا قلنا ا موان 0 ça veut dire 1 moins 2 moins 2 ça veut dire 0 moins 4 moins 2 ça veut dire moins 2. كنقولوا اي الا خدينا غناخذوا لي كوردوني ديال اش ديال ا سي ها ا ها سي. Les coordonnées d'ILC, quand on nomme les coordonnées d'IL A. Moins 3, moins 0, ça veut dire moins 3. Moins 1, moins 2, il y a 1. 2, moins 2, ça veut dire 4. Ça marche. Donc, هكذا كتكون لقينا les vecteurs AB et AC. كنجيو هنا كنقولوا ليه اشنو هنا كنقولوا ليه دونك اش غادي نمشيو غادي ناخذوا AB فيكتوريال AC ايغال كناخذوا واحد ديتيرمينون. هذيك الديتيرمينون هي باش كنلقاو الله يخليك لي كوردوني. الاولى كنديروا اي جي اي كا مزيان. كناخذوا لي كوردوني ديال ا بي. ملي كناخذوا لي كوردوني ديال ا بي ça veut dire اش 1 0 et moins 2. كنمشيو كناخذوا لي كوردوني ديال ا سي ça veut dire moins 3 1 et 4. دابا نبداو. اذا الا بغينا هاد لي كوردوني هادو شنو كندير؟ كنحيدو هاد لا لين وكناخدو 0 1 موان 2 4. كناخدو 0 1 قلنا موان 2 اي 4 ça veut dire هنا فوا اي مزيان موان. كنحيدو هاد لا لين كتولي 1 موان 3 وعندي موان 2 4. اش قلنا 1 موان 3 كناخدو هنا موان 2 اي 4. كنديرو جي كنديرو بلس كنحيدو هاد لا لين كتولي عندي شحال هي 1 كناخدو موان 3 كنديرو 0 كناخدو 1 وهنا كنديرو ك. مشينا غادي ناخدو هنا ايغال زيد 0 فوا 4 0 موان 2 فوا 1 هي موان 2 مع الموان غتولي بلس وغتولي بلس 2 وهنا غادي ناخدو اي موان 1 فوا 4 هي 4 موان 2 فوا موان 3 هي 6 غتولي عندي هي 4 موان 6 وكناخدو جي بلس 1 fois 1 هي 1 moins 0 fois moins 3 هي 0 كناخدو ك. هكذا كنكونو لقينا بلي هنا 2i 4 moins 6 moins 2 مع الموان غتولي عندي بلس غتولي بلس 2g 1 moins 0 هي 1 ça veut dire هنا غادي تبقى ليا شحال هي ك. دونك ça marche. إلا بغيتي الله يخليك لو تريبل دو كوردوني دو AB فيكتوريال AC راه حنا لقيناه. دابا شنو وقع؟ بغينا الله يخليكم ليكواسيون كارتيزيان بغينا نديمونطريو ان هذه ايكواسيون كارتيزيان. ما كايناش غير ميثود وحده كاينين انا على الاقل كاينين 3 ميثود واضح ولا لا؟ كاينين 3 ميثود اللي مشهورين. نبداو بعدا بهذيك اللي مشهوره نتعلموها وديك الساعه ندوزو لي زاستيوس. شنو كنقول؟ بطبيعه الحال ركزوا معايا على لا ريداكسيون في لا جيومتري. غادي نجيو اول حاجه كنقولوا ليه اون ا بي فيكتوريال ا سي. لي كوردوني ديالها شحال هي 2 2 et 1. اش كنقولوا ليه؟ كنقولوا ليه est un vecteur normal. est un vecteur normal. du plan ABC. دونك الله يخليكم الا كانت هذه فيكتور نورمال اوتوماتيكمون اش كنقولوا ليه؟ كنقولوا ليه دونك l'équation cartésienne
d'un plan ABC كنقولوا ليه est sous la forme اش حنا في الكور en général l'équation cartésienne d'un plan كتكون sous forme de ax plus by plus cz plus d est égal à 0. ملي كنعرفوا بلي هذه فيكتور نورمال كنعرفوا بلي لا فالور ديال a هي 2 ولا فالور ديال b هي 2 ولا فالور ديال c راه هي 1. دونك دابا اي سو لا فورم غادي ناخذوا الله يخليكم ا بي سي دو بوين وغناخذوا لي كور دو غناخذوا ليكواسيون. هنا غتولي عندي 2 وهكذا غتولي عندي 2 اكس غتولي عندي بلس 2 زيكريك كتولي عندي بلس زد. هنا غتولي عندي بلس دي ايتيغال اش 0. دونك نعم مزيان. كنمشيو الله يخليكم لا دوزيام ايتاب اش كتقول كنجيو كنقولوا ليه اي اون كناخذوا واحد البوين اللي هي ابارتيان او بلان ا بي سي. ملي كنهضر على لو بلان ا بي سي اش كيقول لو بلان ا بي سي خصني بوين. ملي كنهضر على هاد لو بوين عندي ا عندي بي وعندي حتى سي بطبيعه الحال. خدينا باغ اكزومبل ناخذوا ا غادي نقولوا ليه اون ا ابارتيان على او بلان ا بي سي. مزيان غادي نقولوا امبليك كو. ملي كنقولوا امبليك كو كنعوض كتولي عندي هنايا شحال 2 اكس ا كنقولوا بلس 2 y دو ا كتولي عندي هنايا بلس زد دو ا بلس زد دو ا بلس دي ايتيغال اش 0. مشينا قلنا امبليك غادي تولي عندي 2 لي كوردوني ديال اش ديال لو بوين ا هي اش عندي 0 موان 2 اي موان 2 غادي نقولوا 2 فوا 0 كنقولوا بلس 2 فوا موان 2 بلس وغادي ناخذو هنايا موان 2 بلس اش بلس دي ايتيغال اش 0. امبليك كو هنا غتبقى 0 هنا غتولي عندي موان 4 هنا غتولي عندي موان 2 هنا غتولي عندي بلس دي ايتيغال 0. اوتوماتيكمون كتولي عندي دي ايتيغال اش 6. 0 موان 4 موان 2 هي موان 6 كتمشي لهي كتولي لا فالور ديال دي شحال هي 6. الوغ لا فالور ديال دي غنغومبلاسيها هنا شنو كنقولوا ليه كنقولوا ليه d'où 2x plus 2y plus z plus 6 est égal à 0. Ce qu'on dit est une équation cartésienne d'un plan ABC. متفقين وهكذا كنكونوا سالينا لا كيسيون كيسيون 2 اش كتقول قال لك اسيدي سوا اس لا سفير d'équation x carré plus y carré plus z carré moins 2x moins 2z moins 23 est égal à 0. Vérifiez que le centre de la sphère S est oméga et que son rayon est r est égal à 5. بطبيعة الحال دابا هنا ليكواسيون كارتيزيان غادي نبازيو الله يخليك باش نلقاو لو سونتر اي لو رايون على اش على لا فورم كانونيك. واضح لا فورم كانونيك خصنا نكونوا كنتقنوها. اول حاجه شنو كنقولوا ليه كنجيو كنقولوا ليه اون ليكواسيون كارتيزيان دو لا سفير اس هي شناهي اللي عطاوها ليا هي قالوا لينا اكس او كاري بلس وغادي ناخذوا هنا y او كاري بلس زد او كاري موان 2 اكس موان 2 زد moins 23. 23 est égal à h 0. Ça marche. Donc, قلنا la forme canonique. بطبيعة الحال شنو كندير؟ ديما حنا في لا اس كناخد x كاري معها 2x. دونك غتولي عندي هي x au carré moins 2x. y كاري ما معها حتى حاجة. دونك غتبقى بوحدها ها هي. كنديرو بلس وغادي ناخدو z كاري moins 2z. z au carré moins 2z. وهنا كتبقى عندي شحال هي موان 23 ايتيغال اش 0. اوتوماتيكمون هنا ديما حنايا فاش في لاصفير اس كنديرو لا فورم كانونيك. الا عندك اكس كتاخد اكس عندي موان غتبقى الموان لو كوفيسيون دو اكس سي 2 سور 2 كتعطي 1 دونك غادي تاخد 1 كندير او كاري وكندير توجور موان كدير هاد 1 او كاري الا درتي 1 او كاري غتعطيني ديريكتومون 1. نعاود الا عندك اكس غتاخد اكس عندك موان غتاخد موان بلس غدير بلس
le coefficient de x sur 2, x fois 2, 2 sur 2, le coefficient de x c'est 2 ماشي moins 2 نعودو نقولو حنا غير 2 إلا درتي 2 sur 2 غتعطي 1 غتكتب 1 كتسد ودير او كاري و توجور موان هاد الموان سوا كانت الموان كدير الموان كانت بليس غدير ديما الموان وكدير هاد 1 او كاري كاين اللي كيسحب لي كناخدو 1 لا 1 au carré. Par exemple, quand on a 2, 2 au carré, on a 4. Quand on a 3, 3 au carré, 9, on a moins 9. Il a développé هذه راه غنلقى هذه والله وجرب وغادي تعرف. غادي نمشيو غادي نديرو بلس y كاري بوحدها ساهله كدير هي y موان 0 au carré. z au carré moins 2z غادي دير هنا بلس وغادي ناخذ الله يخليك z غادي تاخذ هنا z كدير موان ها هي موان coefficient de z c'est 2 2 sur 2 هي 1 دونك غتولي عندي 1 وغنديرو au carré موان إلا درنا 1 au carré كتعطيني 1 موان 23 est égal à h 0 بطبيعة الحال كنديرو هنايا égal à 0 مشينا اشنو غادي ناخدو ديما حنا في اس كتاخد الله يخليك اكس موان زا مالها و كاري كدير y موان بلس غادي ناخدو هنا y مالها موان 0 و كاري كدير بلس وكناخدو زد موان زا لو تو و كاري هذه كامله ايغال الا بغينا نعرفو ايغال اش نحسبو موان زا موان زا هي موان 2 موان 2 موان 23 هي موان 25 موان 25 الا مشات لهي غتولي عندي شحال هي 25 ملي كناخدو 25 راه هي 5 او كاري دونك دابا نمشيو شنو قلنا غادي ناخدو دابا اس ها هي وغادي تاخد معها اكس موان زا مالها او كاري كدير بلس وكناخدو y موان 0 او كاري بلس غادي تولي عندي هي زد موان زا لو تو او كاري ايغال إلا قلنا 25 صافي دير راه هي 5 او كاري وهكذا كنكونوا لقينا لا فورم كانونيك ديكاسيون كارتيزيان لا سير اس باش ملي نجيو هنا نقولوا ليه اشنو هنا كنجيو كنقولوا ليه دونك كنقولوا ليه اس est une sphère de centre oméga ملي كنسمع x moins 1 ça veut dire l'abscisse هو 1 دونك دابا هنايا كناخدو 1 ملي كنلقى y moins 0 دونك لوردوني شناهو هو 0 ملي كنسمع z moins 1 ça veut dire l'altitude هو 1 ولا كنقولوا لو كوتي دونك غادي نقولوا et de rayon h et de rayon r est égal à h 5 حيت ملي كنهضر كنقول 5 au carré ça veut dire r est égal à 5 3 au carré ça veut dire r est égal à 3 ça marche ندوزو الله يخليك لا troisième كيسيون ا ملي كناخذ ا قالك فيريفي كو هذه واحد لا ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال واحد لا دروات شنو هو ما عرفتش المهم نقراو لا كيسيون فيريفي كو هذا est une représentation paramétrique de la droite كيف قلت لك دلتا passant par اوميغا est orthogonale au plan ABC انا هاد الهضره كامله اللي سمعتها انا شديتها رسمتها هنا قال لي لو بلان ا بي سي قال لي لا droite دلتا باسون بار اوميغا قال لي اي اورتوغونال ها هي اورتوغونال دونك دابا بغيت نعرف ملي كنبغي لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دون دروات بطبيعه الحال خصها تكون عندي بوين بلس فيكتور ديريكتور سا في دير اش كتكون باراليل هذاك لا دروات دونك نفكروا دابا الله يخليكم بالعقل دابا حنا دابا مش كنعرفوا على دلتا كنعرفوا بلي باسون بار اوميغا و اوميغا واحد لو بوين اللي هي كوني دونك دابا سا مارش دونك ولكن لو بروبليم اللي كاين هو الفيكتور ديريكتور كيفاش كنلقاها بلاتي دابا هاد لو بلان ا بي سي عنده فيكتور نورمال كنا لقيناها قبيله شكون هي الا عقلتوا عليها هي ا بي فيكتوريال ا سي مزيان دونك دابا واش فراسك باللي ا بي فيكتوريال ا سي راها فيكتور نورمال او بلان ا بي سي ولا دغوات دلتا راه بيربونديكولير او بلان ا بي سي دونك الا كان هذا اورتوغونال و حتى هذه راه فيكتور نورمال اوتوماتيكمون غتولي عندي فيكتور ديريكتور ريداكسيون تكون بعقلها بطبيعه الحال حتى الاستاذ الا شافها يبقى ديما هو اليز وفرح كيفاش غادي ندير الله يخليك اول حاجه غادي نقولوا ليه كنجيو كنقولوا ليه اون AB vectoriel AC des coordonnées 2, 2 et 1. Je peux vous est un vecteur normal au plan ABC. Donc, elle dit l'eau.
كنمشيو الله يخليك لا دوزيام اش كتقولوا ليه اي لا droite دلتا orthogonale au plan ABC. ربما دابا هنا ملي كتسمع بلي AB فيكتوريال AC est un vecteur normal وكتقول دلتا راها perpendiculaire au plan ABC اوتوماتيكمون كتقول صافي دابا اذا راه غير يقول AB فيكتوريال AC راه فيكتور ديريكتور. هادشي ما كنكروش ولكن قبل بغينا نغديجيو اون فراز اللي فيها كلشي كون كوا اش كنجيو هنا كنقولوا ليه دونك لا droite دلتا passant با غادي نقولوا اوميغا وما كرهتكش تعطيني لي كوردوني اللي هي 1 0 و 1 مزيان. اش كنقولوا ليه هنا اي كنقولوا ليه 2 فيكتور ديريكتور شنو هو ا بي فيكتوريال ا سي اللي هي 2 2 et 1. شنو كنقولوا ليه هنا كنجيو هنا كنقولوا ليه دو لا ريبريزونطاسيون paramétrique de delta اي شنو هي بطبيعه الحال كنهضروا الله يخليكم على دلتا كنديروا هنايا اكولاد كنديروا اكس ايكال كناخذوا ايكغيك ايكال وكناخذوا زد ايكال بطبيعه الحال هاد لا droite دلتا باسون بار اوميغا 1 0 1 دونك 1 0 et 1 فيكتور ديريكتور هي 2 2 et 1 غادي نقولوا هنا بلس 2 تي هنا غادي نقولوا 2 تي وهنا غادي نقولوا بلس تي حيت 1 فوا تي ولكن ما نساوش ملي كنساليو واش كنقولوا ليه هنا كنقولوا ليه بلي تي ابارتونون ا ار وبطبيعه الحال الا شفتو تما غتلقاو هذاك الشيء اللي بغاوه تماما. كيسيون 3 بي وصلنا لكيسيون بي في لا كيسيون 3 شنو كيقول ليا ديتيرميني لي كوردوني دو بوين دانترسيكسيون اش de la droite delta et le plan ABC. بطبيعة الحال ملي كنهضروا الله يخليكم على الانترسيكسيون بطبيعة الحال كنهضر على واحد البلان ولا دروات اللي هو كي كوب هذاك لو بلان ABC واضح. دونك بطبيعة الحال هذيك البوان دانترسيكسيون هي اللي بغيت انا بطبيعة الحال شنو هي الحاجة اللي هي خصها دار كنمشيو الله يخليك كنكتبوا بحال هكا كنديروا لا دروات دلتا l'intersection au plan ABC est égal à H est égal à H. بطبيعة الحال لي كوردوني ديال H غادي نقولوا ليه حنا XH Y دو H وغادي ناخذوا معاها Z دو H. لو تريبل دو كوردوني هادو اي بروبوزي. كنمشيو كنديروا امبليك كو بطبيعة الحال شنو كندير عندي جوج ديال الحوايج خصك تكون عارفهم. خاصك تكون عارف لا ريبريزونطاسيون بارامتريك دو لا دروات دلتا اللي هي كنعرفوها كاملين اللي هي شناهي لقينا x est égal 1 plus 2t لقينا بلي y est égal 2t لقينا بلي z est égal 1 plus t بطبيعة الحال عندنا t appartenant مالها à r اشنو كنحتاج عاوتاني ليكواسيون كارتيزيان دي بلان ABC اللي هو شنو هو لقينا هو 2x plus 2y plus z plus 6 est égal à h 0. Donc دابا بغيت نعرف ملي كنقول لك دلتا l'intersection ABC est égal à h donc h appartient à BC et دلتا الا كانت appartient à دلتا اوتوماتيكمون هنا عندي الحق ندير h هنا h وهنا h الا كانت h appartient à BC donc راه h qui vérifie l'équation cartésienne donc automatiquement هنا غتولي h هنا h وحتى هنا h. غنمشيو بلامبليكاسيون لامبليكاسيون كو XH YH ZH qui remplace H XH YH ZH اللي كاينه في ليكواسيون كارتيزيان دو بلان ABC كتولي عندي 2 فاكتور كتولي عندي هي 1 بلس 2 تي كتولي عندي شحال هي بلس وكناخذوا الله يخليك 2 فوا 2 تي كتولي عندي هنا بلس ZH اللي هي 1 بلس تي بلس 6 est égal à H 0. مشينا غادي ناخذوا هنايا لامبليكاسيون شنو قلنا غادي تولي عندي 2 بلس 4 تي بلس 4 تي كنديروا بلس 1 بلس تي بلس 6
est égal à 0. مزيان مشينا اشنو غادي ناخدو نكملو هنا غادي تولي عندي ديما بلامبليكاسيون شنو كتقول لينا 4t plus 4t plus t هي 9 دونك اوتوماتيكمون كتولي عندي 9t كتولي عندي هنا 2 plus 1 plus 6 غتعطيني 9 دونك غادي نقولو هنا plus 9 est égal à h 0 implique que t est égal à h moins 9 sur 9 غتعطيني شحال هي moins 1 غنجيو هنا غادي نقولوا لي اشنو pour t est égal à moins 1 غادي تكون عندي شحال غادي نمشيو غادي ناخذوا لا فالور ديال t اللي لقينا غادي نومبلاسيها فاش في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك كتولي عندي هنايا شحال xh ايغال غتولي عندي هي 1 بلس 2 فوا موان 1 الا حسبتيها غتلقاها هي موان 1 الا مشينا غادي ناخذوا y دو h est égal غادي نقولوا 2 فوا موان 1 غتعطيني شحال هي موان 2 الا مشينا خدينا زد h ايغال غادا تولي عندي هي 1 بلس وغادي نديرو هنا موان 1 اوتوماتيكمون غتعطيني شحال 0 دونك هكذا راه مزيان دونك دابا لقيت لا فالور ديال تي رجعت وعوضتها الله يخليكم فاش في لا ريبريزونطاسيون بارامتريك اوتوماتيكمون دابا ملي ساليت عندي الحق نقول لي دو لا droite دلتا coupe le plan ABC égal غتعطيني اش لي كوردوني ديالها هي موان 1 هي موان 2 وهي 0 La question C. La question C, je nous qu'est-ce vérifier que la distance entre oméga et le plan ABC est égale à 3. Et montrer que le plan ABC coupe la sphère S selon un cercle de rayon R est égal à 4 et de centre A précisé. Donc d'abord, tu as deux questions composées. On va faire la question HC. Vérifier que, donc on va على la distance. إلا كنا كنهضروا الله يخليكم على la distance خاصكم تعرفوا بلي خصنا جوج ديال الحوايج. خاصنا الله يخليكم لي كوردوني ديالاش ديال اوميغا اللي هي شناهي هي 1 هي 0 هي 1 خاصنا الله يخليك ليكواسيون كارتيزيان دو بلان ا بي سي ملي كنهضروا الله يخليكم على لو بلان ا بي سي ليكواسيون كارتيزيان هي اش هي 2x بلس 2y بلس z بلس 6 est égal à 0 دونك هادو جوج الحوايج اللي كنحتاجو كنمشي الله يرضي عليك كنديرو هنا لا ديستانس انتر اوميغا اي لو بلان ا بي سي شنو كندير كاينه فورميل واحد لا فورميل اللي هي سهله وزوينه اشنو كتاخذ انت في هاد لا فورميل هادي كنديروا لا فالور ابسولي لا فالور ابسولي ديال اش كتشد لي كوردوني ديال اوميغا وكنعوضوهم في لو بلان ا بي ليكواسيون كارتيزيان دو بلان ا بي سي دونك شوف اوميغا دونك غتولي عندي شحال هي 2 فوا لابسيس ديال اوميغا هو 1 دونك غنقولوا 2 فوا 1 l'ordonnée ديال اوميغا هو 0 انت كتشوف دونك غتولي بلس 2 فوا 0 كنديرو بلس لالتيتود ديال اش ديال اوميغا هو اش هو 1 دونك غادي نقولو بلس اش بلس 1 6 دونك دابا هنايا غتبقى 6 وحتى واحد ما يقول لي فين هي استاذ 0 حيت حنا كناخذوا لا بارتي ديال هذه فلاش في ليكواسيون كنديرو سور لا غاسين ملي كنديرو الله يخليكم لا غاسين كنشوفوا الكوفيسيون ديال 1 هو 2 دونك غناخذوا 2 او كاري بلس كوفيسيون ديال هادي 2 كتولي عندي 2 او كاري بلس لو كوفيسيون ديال هادي 1 دونك غتولي 1 او كاري وبطبيعه الحال باش نكون واضح انا وياك راه كناخذوا لي كوردوني ديالاش ديال فيكتور نورمال نمشيو نحسبوا مع ريوسنا هنا غتعطيني 2 هنا غتولي 0 هنا غتبقى 1 وهنايا 6 سور 2 au carré 4 2 au carré 4 وهنايا 1 دونك 9 غادا تولي عندي شحال هي لا راسين دو 9 الا مشينا شحال كنلقاو بلي 2 بلس 0 بلس 1 بلس 6 هي 9 دونك لا فالور ابسولي دو 9 سي 9 سور لا راسين دو 9 سي 3 دونك غتولي 9 sur 3 est égal à h 3 وكنظن واقيلا داكشي اللي بغاو ها انت كتشوف دابا بغينا الله يخليك نمونطريو كو قالك مونطري كو لو بلان ا بي سي كوب لا سير اس سولون ان سيركل واخا امتى كتكون الله يخليك لو بلان ا بي سي كوب لا سير اس سولون ان سيركل غير الا كانت لا ديستانس انتر اش لو سونتر دو لا سير اس اي لو بلان ا بي سي انفيريور ا ار دونك حنا كنعرفوا بلي لا سفير ديالي هي هذه ولو بلان هو هذا ملي كنهضر الله يخليك على لو سونتر ديال اس شنو هو بطبيعه الحال كنعرفوا شكون هو اوميغا هو هذا اللي كتشوف فيه
ملي حسبت الله يخليك لا ديستونس انتر اوميغا اي لو بلان اس لو بلان ا بي سي عرفت لا ديستونس هي هذه بطبيعه الحال من هنا لهنا هذه راه هي لا ديستونس دونك دابا لا ديستونس انتر اوميغا اي لو بلان ا بي سي تيغال 3 دونك من هنا حتى لهنا كنقولوا راه كاينه 3 دونك دابا شوف لا ديستونس هنا وشوف اللي الله يخليك اش لو غيون ديال اش ديال اس لو غيون ايغال 6 و لا ديستونس ايغال 3 دونك لا ديستونس انفيريور دونك غادي نمشيو هنا غادي نقولوا ليه اشنو كنقولوا ليه اون la distance entre oméga et le plan ABC est égale à h est égale à 3. Donc, est égale, la distance entre oméga et le plan ABC est égale à 3. Ou là, on a la distance, la distance entre oméga et le plan ABC inférieure à r. حيث هذه égale à 3 r est égale à 5. شنو كنقولوا ليه هنا؟ كنقولوا ليه donc ABC, le plan ABC coupe بطبيعة الحال هنا اش قلنا كنقولوا donc ABC coupe la sphère S selon un cercle. ملي كنقولوا الله يخليك ان سيركل بطبيعه الحال حنا انتريسي باش بلو سونتر نفكروا في لو سونتر والغيون خليه حتى الاخر وغادي يعجبك الحال انا ما كنفكر في الغيون كنخليه هو الاخر بطبيعه الحال اش قلنا الله يخليك سولون ان سيركل دو سونتر لو سونتر ديال هاد السيركل هادي حنا ما كنعرفوش واضح ولا لا هاد لو سونتر هذا اللي هنا حنا ما تنعرفوش حنا اللي تنقلبوا عليه دونك اش نقولوا ليه غادي نقولوا سولون ان سيركل دو سونتر دو سونتر نقدروا احنا نبروبوزيو ان لو سونتر هذا باغ اكزومبل هو ان دو سونتر ان اي لو بروجيتي سمعوا مزيان انا اللي بروبوزيت ان واضح اي لو بروجيتي orthogonal de oméga sur le plan ABC. دونك هادشي اللي خصنا نعرفو ملي كتلقى لا ديستونس انفيريور ا خصك تعرف بلي لو بلان ا بي سي كوب لا سفير اس سولون ان سيركل هادي هي ان هي اللي بروبوزيت انها سميتها ان دونك دابا حنايا غادي نقلبوا على لي كوردوني ديال اش ديال ان دونك انا بالنسبه لي هاد ان هي لوبجيكتيف ديالي Donc la distance entre oméga et le plan ABC est inférieure à R. Donc inférieure à R, automatiquement ABC coupe la sphère S selon un cercle. Le projeté orthogonal de oméga sur le plan. Donc هنا فهمت بلي كاين الله يخليك هنايا بلي هاد لا دغوات هذا راه بيربونديكولير او بلان ا بي سي حيت ملي كنقولوا الله يخليك اوميغا ان هذه واحد لو سيغمون اوميغا ان البرولونجمون ديال هاد لو سيغمون كتعطيني واحد لا دغوات دونك الا كانت اوميغا ان بيربونديكولير او بلان ا بي سي كنجي هنا كنفكر في واحد الحاجه الا درت البرولونجمون كنلقى بلي هاد لا دغوات هذا اللي عندي هنا اللي كنشوفوا فيه جميع هاد لا دغوات هذا باسون باغ اوميغا اي اورتوغونال شكون هو هاد لا دغوات اللي باسون باغ اوميغا وقيله دلتا و اورتوغونال صافي دلتا اذا الله يخليكم هاد لا دغوات هذا اللي كتشوفوا فيه دابا راه هو الله يخليكم لا دغوات دلتا دونك ركزوا معايا دابا حنا لحد الساعه اشنو قلنا الله يخليك في لا ريداكسيون قلنا ليه بلي اش بلي ا بي سي كوب لا سير اس سولون ان سيركل ياك ان سيركل دو سونتر اللي بروبوزيت ان لو سونتر ديالنا اش غادي يكون هو ان مزيان دونك هذا ان هذا هو لو سونتر لو بروجيتي اورتوغونال دو اوميغا سور لو بلان واضح دونك اوميغا ان بيربونديكولير او بلان ا بي سي ملي جيت نشوف لقيت البرولونجمون ديال هاد لو سيغمون هادي غتعطيني واحد لا دغوات دلتا كي باس باغ اوميغا اي اورتوغونال او بلان ا بي سي دونك دابا هذه لا بروميير فراس خصنا نحاولوا ما امكن اننا نعقلوا عليها غادي نجيو عنده هنا غادي نقولوا ليه دونك كنقولوا ليه alors les coordonnées de n l'intersection du plan
ABC et la droite إلى droite. الله يخليك إلا فكرنا شوية بالعقل غنقولوا إلى droite إلى droite. دابا هاد ان هادي هي الانترسيكسيون ديال لا دروات دلتا اي لو بلان ا بي سي. دونك لا سفير دابا غير خرجها من الحساب، نسى شي حاجه سميتها سفير. دونك اون فوا كتقول هاد لا فراز هادي راك اوتوماتيكمون قلتي لي بلي لو سونتر راه هي الانترسيكسيون ديال دلتا و ا بي سي بلا ما تعيق. غير حنا جينا هنا باش نكونفيرميو هاد الهضره، حنا شفناها ولكن ما كتبناهاش، دابا جينا باش نكتبوها. دونك دابا اللي كيشوف هذيك السفير راه تتخيل ليه يتكونسونطرا مع دلتا ويتكونسونطرا مع ا بي سي. الا بغيتي ان راه هي الانترسيكسيون ديال ديال لا droite delta et le plan ABC. كنقولوا اشنو اي لا droite delta مالو كنقولوا ليه qui passe par oméga et orthogonal au plan ABC. دونك بطبيعه الحال هذاك الشيء اللي شفنا اللي حسينا به هنا جينا كتبناه هنا باش نكونفيرميو. دونك دابا بغينا نفهموا دابا اش قلنا alors les coordonnées de n l'intersection du plan ABC et la droite delta qui passe par oméga est orthogonale au plan ABC. دونك انا قلت لي بلي هذيك n راه الانترسيكسيون ديال لا droite delta et ABC. ملي كتبت هذه وانا نتفكر بلي ديجا في لا كيسيون اللي قبل لقينا الانترسيكسيون ديال دلتا و ا بي سي ولقيناها بلي اش. كنجيو كنقولوا ليه puisque la droite delta l'intersection مع لو بلان ا بي سي est égal à h و h كنا لقيناها شحال هي -1 هي -2 et 0. مزيان دو كنقولوا ليه دابا لو بلان ABC d'où le plan ABC coupe la sphère S selon un cercle. Un cercle C, un cercle ou là un cercle de centre. في الاول كنا بروبوزينا ان هي لو سونتر. دابا سمحوا لينا مادام الانترسيكسيون ديال دلتا و ا بي سي هو اش، اذا هذيك ان غي نساوها فكروا غير في اش دو سونتر اش دي كوردوني شحال هي -1 -2 et 0. عاد من بعد نقولوا لي اي دو غايون. ملي كنقولوا اي دو غايون كنرجع الله يخليك للكور. الكور شنو تيقول لي؟ لو غايون ديال هذيك لو سيركل هي لا راسين ديال لو غايون لا سفير او كاري موان كنقولوا دي او كاري وشحال من واحد كيتصيد هنا. فاش كنقولوا ليه دي كاين اللي كيسحب ليه اشنو؟ كيسحب ليه لا فالور ديال اش؟ ديال دي اللي لقينا قبيله. غلط. كاين اللي كيسحب ليه ديك لا فالور ديال دي هي ديك لا فالور الاخرى في ليكواسيون كارتيزيان دو لا سفير اس. عافاك الله يرضي عليك نفهموا. ملي كنقولوا دي ça veut dire la distance entre le centre et le plan ABC. لا ديستونس ها هي غير في بلاصه ما كنكتبوا دي اوميغا ا بي سي كنكتبوا دي والدي راه هي هذه اللي هنا. دونك دابا مشينا ملي كنقولوا الله يخليكم اش لا راسين وكنقولوا اش لو غايون دو لا سفير اس اوتوماتيكمون واش كنقول باللي 5 وغتولي 5 او كاري موان. ملي كنقولوا دي لا ديستونس ايت ايغال 3 دونك اوتوماتيكمون غتولي عندي شحال هي 3 او كاري ايت ايغال لا راسين 5 au carré est égal à 25 وهذه 9 غادي تولي عندي هنا 25 moins 9 كتعطيني شحال هي 16. لا راسين ديال 16 بطبيعه الحال شحال هي 4. وكيف كنشوفوا الله يخليكم كنشوفوا باللي هذا ليكزرسيس هو سهل بزاف متفقين، ولكن لو بروبليم اللي كاين فاش في لا جيومتريك اناليتيك دون لاسباس اللي هو بارتو هو اش هو لا ريداكسيون. ركزوا معايا لا ريداكسيون. تقدر تشوفني درت هاد لا ريداكسيون غتقول مع راسك بلي استاذنا هنا ما تيديرهاش. انا تنقول لك شي حاجه اللي انا قريت بها واللي اللي انا ضميري دابا مرتاح بزاف حيت كنقولها للتلاميذ ديالي. اسالكم الدعاء.